هاد السنيسله شوفوا معايا 2000 درهم ou bien 200 اورو، كتجي حتى هي مزيونه. سنيسله ديال الشوبار البنات فوالا. عبدو ال اش. بالنسبه لونسومبل اللي لابسه لكم اللي فيه لو كوليي لي بوك لا باغ و لا غورميت، فالونسومبل كامل ديال 19000 درهم 19000 درهم او بيان 1900 اورو 1900 اورو اللي هي 1,180,000 ريال. 1,180,000 ريال اللي هي 19000 درهم 19000 درهم فوالا. في هاد لا باغ لي بوك و لو كوليي. دونك فوالا كاين هاد السنيسله طويله ديال الكورميت حتى هي البنات فوالا افيك هاد البوندونتيف. دونك كيبقى لكم 2700 درهم 2700 درهم ou bien 260 يورو 270 اورو اللي هي فوالا 54,000 ريال. بون هانتي ليالي حبيبتي هادي دايره 900 درهم 18000 ريال 900 درهم 180 يورو اللي هي 90 اورو اللي هي 18000 ريال. بالنسبه لهاد السنيسله 900 درهم 180 يورو. دونك كاين هاد السنيسله كتبقى لكم 2700 درهم 2700 درهم ou bien 260 يورو 270 اورو 54,000 ريال 2700 درهم ou bien 260 يورو فوالا 54,000 ريال 2700 درهم ou bien 260 يورو اللي 270 اورو 54,000 ريال. سنيسله الكورميت البنات فوالا. كاينه هادي هانتوما كتبقى لكم ب 1100 درهم اللي هي 22,000 ريال 1100 درهم ou bien 100 يورو اللي هي 110 اورو 1100 درهم اللي هي 110 اورو اللي هي 22,000 ريال. بالنسبه لهاد السنيسله فوالا بوغ لي بتي بيبي بلوتو بيان لي بتيت في بالنسبه للبنيتات. وكتبقى لكم هاد السنيسله 1100 درهم اللي هي 22,000 ريال 1100 درهم ou bien 100 يورو 110 اورو. كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا ديال لي بول درافينيتي تري شيك بيرسونيلمون كتحمقني هاد السنيسله ودايره 3900 درهم اللي هي 78,000 ريال 3900 درهم ou bien 380 يورو اللي هي 390 اورو 3900 درهم. فوالا. خاوله حبيبتي بالنسبه لباك المارياج اللي لابسه ليكم هنا داير 3800 درهم. هانتي ليالي 3800 درهم اللي هي 76,000 ريال. بالنسبه لهاد السنيسله دايره 3900 درهم اللي هي 78,000 ريال. دونك فوالا 3900 درهم. كاينه هاد السنيسله شوفوا ديال 3D سنيسله ديال الشوبار او بوندونتيف 3D دايره 2000 درهم 2000 درهم باردون بلوكي بريفي. دونك هانتوما بالنسبه لهاد 2000 درهم. جيمغي افوار جوست لي بوندونتيف سون شين. كريمه بك حبيبتي دوزي الواتساب سينو عرفتي غديري لينا واحد الخدمه ما نقولكش. دونك هانتوما حنان زوين هادشي ربي يخليك. دونك فوالا 2000 درهم 2000 درهم ou bien 200 اورو اللي هي 200 اورو اللي هي 2000 درهم 2000 درهم 2000 درهم اللي هي 2000 درهم ou bien 200 اورو 200 اورو اللي هي 2000 درهم 2000 درهم 2000 درهم ou bien 200 اورو اللي هي 200 اورو. تديني مع راسكم
دونك بالنسبه لهذه دايره 900 درهم 900 درهم هي 18000 ريال. هذه اللي لابسه لكم هنا في عنقي دايره 900 درهم واللي هي 18000 ريال 900 درهم 190 يورو. فوالا دونك 2000 درهم 2000 درهم ou bien 200 اورو اللي هي 2000 درهم 40000 ريال 2000 درهم ou bien 200 اورو اللي هي 200 اورو. فوالا 2000 درهم اللي هي 40000 ريال. كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا كلو. دونك هادي دايره 2500 درهم 2500 درهم بين 250 اورو اللي هي 2500 درهم 2500 درهم اللي هي 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو 2500 درهم اللي هي 50000 ريال 90 ديسيمال 2500 درهم 600 درهم وكتشهدوا فيه واحد لاطاب ديال الزواج ديالي 2500 درهم هي 2500 درهم و 250 اورو 250 اورو هي 2500 درهم 400 درهم وخليني جيب لي انت 400 درهم 2500 درهم 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو صاحبي 90 ديسيمال ديال 8000 ريال كون كان غير ما نديو من 2500 درهم هي 2500 درهم بين 250 اورو 250 اورو اللي هي 50000 ريال 2500 درهم ou bien 250 euros 250 euros 2500 درهم عندك الطابلو ديالها هي اللي خلاتهم نستثمروا كتقول لك فوالا ديرها يجيروا تاعك 2500 درهم 2500 درهم ou bien 250 euros 250 euros. شحال لا باك ديال لي بول اللي لابسه سيل تو بلاي. وي هذا دايره البنات 3300 درهم هي 66000 ريال 3300 درهم ou bien 330 euros اللي هي 66000 ريال باردون 3300 درهم ou bien 330 euros اللي هي 66000 ريال. فوالا 3300 درهم اللي هي 66000 ريال 3300 درهم 66000 ريال بالنسبه لهاد لا باك ديال لي بول. كاينه هادي البنات هاد الفراشه دايره غير 800 درهم اللي هي 16000 ريال 800 درهم ou bien 80 اورو اللي هي 80 اورو. فوالا دونك هانتوما دونك هاد السنيسله ديال بابيون كتبقى غير 800 درهم هي 800 درهم هي 16000 ريال. دونك فوالا 800 درهم ou bien 80 اورو اللي هي 80 اورو. هانتوما خواتم تاع المغياج الشمال حبيبتي. بالنسبه لهذا اللي لابسه لكم هنا داير 3800 درهم هي 76000 ريال 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو اللي هي 76000 ريال 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو. فوالا 3800 درهم بين 380 اورو 380 اورو اللي هي 76000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لهاد السنيسله دايره 800 درهم اللي هي 80 اورو اللي هي 800 درهم 16000 ريال. كاينه هاد السنيسله شفتو داكشي اللي في الفيترينا 2200 درهم اللي هي 2200 درهم ou bien 220 اورو 44000 ريال 2200 درهم ou bien 220 اورو 220 اورو اللي هي 44000 ريال 2200 درهم. فوالا 2200 dirhams bien 220 euros. ورينا دي باك chaque jour stylé. زيوان حبيبتي قولي لي عافاك لي باك اللي بغيتي كي دايرين زعما الشكل ديالهم. كاين هذا بور شاك جور
ديال 2400 درهم ou bien 240 euros اللي هي 48 ألف ريال. 2400 درهم ou bien 240 euros. فوالا. كاين اوسي هاد ديال 1600 درهم، كاين هاد ديال 1100 درهم 42 ألف ريال 2100 درهم. فوالا. دونك بالنسبه لهاد السنيسله دايره 2200 درهم 44 ألف ريال. 2200 درهم bien 220 euros. فوالا. 2200 درهم اللي هي 44 ألف ريال. 2200 درهم bien 220 euros. 2200 درهم. فوالا. 2200 درهم اللي هي 44 ألف ريال.